अब मैं ज़्यादा वक्त न लेते हुए हज़रत कारी मोहम्मद अली साहब से गुजारिश करते हैं कि मजलिस जो हाफिज बच्चे हुए हैं इनका खत्म कुरान करवाया हमारे कारी मोहम्मद अली साहब, अल्लाह ताला हज़रत को सेहत और आफियत के साथ रखे। ये बड़े हज़रत के दामाद है हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद अली साहब, हमारे हज़रत भाई जो है मौलाना वज़ीफ़ा साहब के जो है बहन भाई, हमारे भी बहन भाई है मौलाना कारी मोहम्मद अली साहब। ये गुज़िश्ता जो है बदनापुर के नादी में मोहतरम थे और अभी जामिया इस्लामिया इरशादुल मक्तलकुआ के अंदर दारुल तालीम और तरबिया के सदर मोहतरम है। हज़रत भी कही है तो तवज्जो हमारे तरफ मंजूर किए हुए, अल्लाह ताला हज़रत को सेहत और आफियत के अंदर भी उम्र अता फरमाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام
الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم صدق الله العظيم اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم آنس وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين